مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الكرام بعد هذه الوصلة الموسيقية التي استمتعتم بها من أداء الجمعية المراكشية للإمداح النبوية ودلائل الخيرات ابن العارف. سي نور الدين، ما الذي تغير من انتقال الجمعية من طابعها المناسبات إلى المجال الجمعوي؟ نعم، سؤال مهم. هو كما يعرف الجميع أن أمثال هذه المجموعات، مجموعة المادحين والمستمعين، المشهور هو أنها كانت تستدعى فقط لإحياء المناسبات بنوعها، المآتم والأفراح إلى غيرها، أو كانت تستعمل كورقة فنية عبر وسائل الإعلام المسموعة والمرئية، يعني لتسجية الوقت أو لتمرير بعض الفقرات في أوقات معينة. لكن سرعان ما فطن بعض أعضاء هذه المجموعات وبعض رؤسائها ومقدميها إلى ضرورة الانتقال من هذا المشهد الاحتفالي المناسباتي إلى مشهد آخر أكثر فعالية داخل المجتمع، وهو انتقالها إلى الفعل الجمعوي نظرا لما يكتسيه هذا الفعل من أثر إيجابي داخل المجتمع. فكان من اللازم على أن تتأثر هذه الجمعيات في شكل جمعيات، هذه المجموعات عفوا في شكل جمعيات لها مكتبها ولها قانونها ولها أهدافها، ولتتحمل مسؤوليتها كذلك في التأثير داخل المجتمع. التحول الأساسي هو كما أسلفت الذكر، هو ما أصبحت تقوم به هذه الجمعيات من أنشطة، يعني تخدم بعض الجهات كتنشيط بعض المناسبات بالمجان، كالسعي من خلال إقامة بعض السهرات وبعض المهرجانات والملتقيات إلى دعم مصلحة معينة أو جمعية معينة أو منظمة ذات أهداف خيرية وإنسانية. إذن أصبحت تسخر لأهداف إنسانية نبيلة. كذلك أصبحت هذه الجمعية يعني بانتقالها من طابعها الاحتفالي إلى العمل الجمعوي، أصبحت كذلك تعتبر مراكز لتلقين ولتعليم الشباب والجيل الناشئ أصول هذا الفن، وفي نفس الوقت كذلك تعمل على تأثيره تربويا وأخلاقيا وعلميا ومعرفيا. وكما أشار الحاج فؤاد نائب رئيس الجمعية، والنموذج من تأسيس فرع داخل دار الشباب عرس الحمد بفتكولا يومين في الأسبوع لتلقين مجموعة من الأطفال والشباب والشابات أصول هذا الفن، وتلقينهم كذلك المقامات والأنغام المغربية التي ترتبط بمجال فن المديح والسماع. والحمد لله خلال هذه السنتين اللي تأسست فيهم هذا الفرع في دار الشباب، يعني عرفت إقبال من طرف مجموعة من شباب المتعلمين والمتمدرسين. كذلك سعت جمعية ابن العريف من خلال انتقالها إلى العمل الجمعوي إلى ترسيخ مفهوم التضامن، مفهوم التضحية بمعناه الإيجابي لسد خصاص جهة معينة على المستوى المادي، وكذلك العمل على الرفع من معنويات يعني واحد الفئة التي تبدو في أمس الحاجة إلى الدعم النفسي والمعنوي، وهذا ولله الحمد قد لقي صدى طيبا من طرف جميع المكونات والهيئات داخل مدينة مراكش وخارجها. ودفع هذا الانتقال إلى الفعل الجماعي، دفع إلى فتح مجال المنافسة
الباب على مصراعيه لتنشط ولتظهر على الساحة مجموعة من جمعيات أخرى تعنى بهذا الفن تطبيقا لمبدأ وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. شرط أن تكون هذه المنافسة منافسة شريفة يكون هاجسها الأول هو الحفاظ على هذا الموروث، ثم صيانته من الانتظار، ثم تشجيع الشباب المغربي على الإقبال عليه رغم الإمكانيات الهزيلة والضعيفة التي ترى ما شكلت يعني عائقا أمام مجموعة من الجمعيات التي آثرت على أن تنسحب من الساحة لتبقى واحد النسبة قليلة من الجمعيات التي تنشط في هذا المجال. وإن استمر الحال على ما هو عليه فمآلها هو أن تغيب كذلك وأن تنسحب إلى الظل، اللهم إذا قامت الجهات المعنية بتوفير على الأقل ما يمكن أن تسد به هذه الجمعيات خصصها لإقامة أنشطتها وملتقياتها. في هذا السياق ما الذي تحتاجه الجمعية لتحقيق هذه الرؤية؟ وهو سؤال موجه يمكن لجميع أعضاء الجمعية إجابته. ويمكن الحاج فؤاد هو اللي تعيش هذا الهم هذا، لأنه تقريبا تتكلف الجانب اللوجستي في إعداد تنظيم الملتقيات، فربما غادي يكون عنده الجواب أكثر من أي واحد من الحاج فؤاد. صراحة من الأهداف ديال الجمعية أنه باش تحافظ على هذا المولود هذا وباش يكون واحد إحداث واحد المعهد ثقافي كيتلقن فيه في المجيء والسماع، ويعني توفر جميع الوسائل المادية والمعنوية، انه خصنا كي قلنا نبقاو محافظين على هذا التراث هذا، وباش نوصلوا للناس هذا الفن المبادئ ديال الفن المجيء والسماع. خصنا الباب اللي طرقناه نلقاو ان شاء الله نلقاو مفتوح. عندنا امال كثيره وعندنا ما نديرو ان شاء الله، وكاين اعمال جديده وكاين تجديدات حتى من ناحيه الايقاع في الايقاع على المجيء والسماع، باش ما يكونش ذاك الملل، يعني يكون شويه يكون واحد الانفتاح على المجيء والسماع، ماشي الانسان يسمع المجيء والسماع صافي، راه كاين فيه ما يدار وكاين جديد وكاين كذا، في اطار ان شاء الله تسجيل اشرطه جديده ان شاء الله للمراقش والمستمعين على ارجاء الوطن المغربي. كلمة السيد خياطة بهذا الخصوص عن حاجية التي تحتاجها الجمعية لتأدية دورها في الترسيخ لهذا الفن الأصلي. الجمعية أولا عرفتها منذ 1987 تعرفت على الحاج إدريس آنذاك، وكان نشطا في هذه الدعوة بما فيها السماع كلام القوم، وكان عبارة عن شخص بارز في هذا الباب. الآن أنا جيت نشيط، أصبحت كنعيش مع الأبناء ديالو في الباب، تقريبا 3 الإخوان في صحبة الإخوان السي حمزة وريان محمد، وحتى ما نذكروش حتى الأموات هما اللي دازوا بهذا الباب، رفقة الحاج إدريس. الجمعية ناشطة منذ عرفتها، وهي ناشطة بهذا الباب، تبلغ وتساهم وتعرف بهذا الباب. فيما يخص تبعا بما قاله السي الحاج فؤاد والسيدي نور الدين، واحد الجانب مادي هو لازم ربما هاد الناس يفكروا باش يعطيو واحد الدعم أو الإعانة، ولو والكلمة الطيبة صدقة، ولو غير بكلمة طيبة تبارك الله عليك أو كذا أو كذا، هما ناشطين بعد طبعا
كتلقاهم غاديين في الكار، في الطوموبيل، في الطاكسي، في الشارع ناشطين كيتبادلوا المسائل ديالهم، التمارين كيديروها كيمرنوها غير مع بعضهم. هذا من باب النشاط ديال الجمعيه اولا. اللي هو مهم في الجمعيه وهو المواظبه. حنا كاع كنطلبوا الدعم وكنطلبوا الاعانه وكنطلبوا، ولكن ماذا بينا نحن نواظبوا نشطوا في هذا الباب ونخليو الناس هما يقلبوا علينا يفتشوا علينا. انا فكرتي انا والله اعلم اذا كان مسموح باش من هذا، لان الانسان كتقول له اجي سيدي عطيني دعمني كذا كذا، كيقول لك اعطيني الماده، اعطيني شنو عندك الماده خام. الماده خام كاينه، هما ربما حاسين بها او لا ما حاسينش بها. كاينه الماده وكاين ما يتقال لا في العيساوي ولا في الامدح ولا في الايقاع ولا، وهذا الشيء شهدوا به ناس ماتوا شهدوا بهذه الشهادات هذه. فكان انا اللي كنتمنى للاخوان وهما يستمروا ويواظبوا وما يكونش العيلة الدعم ولا داك الشيء كامل سبب يكون هو سبب التوقف ديالهم. ربما غادي يكون واحد العائق تما. فلهذا الانسان ينشط ويخلي كما كتقول القاعده الموسيقيه، اللي بغى يسمعني خصو هو يجي عندي ماشي يمشي عنده انا، باش تبقى ديك الروح حتى هي حيه، هيبة الفن. وهذا باش نختم لك هذه الكلمه. وهذا ابن الجوزي رحمه الله يقول بواحد البيت، ومن بيت من بحر الخفيف: يفرح الناس بالسماع وابكي انا حزنا اذا سمعت السماع. فلهذا انا خصني، هما راه كيساهموا، راه ماشي احنا عشنا معاهم، راه من 87 ل 2013 عشنا معاهم هذا الاجواء وهذه الليالي والاصفار وعاد زيد الحضره المولويه، حيت كنحضروا ثاني كيكون ذاك النشاط وكذا مع الاخوان، خاصه مع المراكشيين، مع الفرقه المراكشيه، مع السيدات والوالين والاخوان على العموم في مدينه مراكش. وكدوز ساعه رائعه. كنتمنى على باش يكون الانسان باش نقول لك يكون قانع ومترفع باش يوصل، لان الباب هو مفتوح. الباب اللي دقيتي كتلقاه مفتوح. فلهذا نعيش ونعطي كما انا كنعطي، نزيد نعطي، وخلي حتى تصب ديك الساعه كتعم الاراضي كامله. اذا الدعم سنوات يثير الكثير من الشكوك والريبه وعلامات الاستفهام، خصوصا ان الجمعيه مراكش للامداح النبويه تأسست بعض الجمعيات تأسست بعد تأسيسها ب5 سنوات أو 6 سنوات كتوقع دعم كبير. الأنشطة يعتبرها الكثيرون تافهة وتمس الذوق العام وتساهم في تمييع المجتمع. اكيد نتفق معك انه ما يفرضه العصر تحولات العصر يفرض علينا الرداءة، يفرضها علينا الرداءة. نقولوها بصراحة التحولات اللي عرفها العصر من غزو ثقافي وإعلامي وما أصبحنا نعيشه في جميع داخل المؤسسات ديالنا وفي مجتمعنا وفي بيوتاتنا. لن ننتظر فقط الرداءة، ولكن يجب أن نتهيأ لما هو أسوأ. وهذا ما هو أسوأ حنا راه تنكون عباطياتنا، أما هذا ما هو أسوأ قد يبدو للآخر في الوجهة الأخرى هو الأمثل وهو الفن. إذا هذا اللي مهم أستاذي العزيز هو غابة المعايير التي تضبط الجيد من الغد. إلا ضبطنا المعايير باش نعرفوا بأنه راه هذا الفن هذا هو ما يجب أن تتلقاه المستمع،
وهذا الفن يجب أن ننأى به وأن نبعد عنه أطفالنا وشبابنا وأبناءنا. آنذاك ستتجه أو سيتجه الدعم إلى الجهة المناسبة. إذا ما دمنا نحيا هذا الخلط لا على مستوى الأذواق ولا على المستوى يعني تقبل كل ما يدخل يعني عن طواعية وبحرية من التلوينات الثقافية، سواء كانت مناسبة أو غير مناسبة للتوجه العام ديالنا، إذا آنذاك يمكن أن نعي جيدا بأن هذا الدعم المادي هو في الحقيقة يتجه إلى الجهة المناسبة. إذا ما دمنا نحيا هذا الخلط وهذا التدفق لن نصاب بالدهشة ولن نفاجأ إذا ما تم تغييب الدعم المناسب للجهة المناسبة وأن يصل إلى جهات لا تستحقه. إذا فهذا أمر، لأنه الجواب الذي نتلقاه عندما نعبر بأن هذا الفن هو ليس بالجيد وأن هذا الفن هو الأصيل، أن الإنسان حر في اختيار وفي تقبل ما يريده، فهو حر وأذنه حرة وعقله وفكره ووجدانه. إذا الأمر اللي خصنا نأمنوا به إلى التحقيق مبدأ تكافؤ الفرص ومبدأ العدل، هذا هو اللي خصنا نركزوا عليه، هو أننا نحققوا مبدأ تكافؤ الفرص في أن تستفيد جميع الجمعيات. أما مسألة هذا جاي كل واحد راه تيتحمل مسؤوليته وعواقب اتباعه لهذا الفن ولهذا النوع ولهذا الاتجاه. إذا كل واحد راه شنو هي الحرية؟ الحرية وهو أن تنعم بما تشاء أن تفعله، ولكن تتحمل في آخر المطاف مسؤوليتك نتيجة يعني انسياقك وراء هذا المجال، هذا الفن ولا النوع هذا. إذا ما نطالب به جميعا كجمعيات هو أن يتوزع الدعم المادي بكيفية عادلة وعلى الجمعيات التي تنشط بصدق وبموضوعية وبجد وبانضباط، هي التي تستفيد من هذا الدعم. نشكر جميع أعضاء الجمعية المراكشية للإمداح النبوي ودلائل الخيرات العريف على مشاركتكم معنا في هذه الحلقة. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، على أمل لقائكم في فرصة أخرى وحلقة أخرى في موضوع جديد مع ضيف آخر. السلام عليكم.